توافقي. ايه حبابة انت، تقبريني انت، حبابة ما في منك، انت احسن وحده فيهم، الله يخليك. قلت لك ما رح وافق على ولا شيء قبل ما تحكي لي كل القصة. بحكي لك ميديا، يا ميديا قومي الغدا جاهز. بحكي لك بس بيناتنا، بيني وبينك بحكي لك. ايه ليكنا قاعدين لحالنا. لك هي الدبة شو عم تعمل الغليظة؟ لك حاطه ال headphone باذنها ما عم تسمع شيء. ها ليكي يا ميديا يا ميديا يا دبه، ها قلت لها يا دبه وما سمعت. يلا احكي خلص. طب ليكي بحكي لك الموضوع بخصوص حسام، تذكرتيه؟ تذكرته، بسمع من اذني انا، بسمع من اذني مو من البيجو، ما اشلحها شو بعمل؟ احكي شو بو، مين هاد حسام؟ لك حسام، حسام اللي تعرفت عليه انا وحبني من اول نظره وطبس فيني، لك ما تذكرتيه؟ حكيت لك عنه. ايوه انا شو خصني بالموضوع؟ ايه لقلك شو خصك، هو طالب انه نروح انا وياه نقعد بشي مطعم ظريف يعني مشان نحكي وندردش، فهو كان شرطه الوحيد هالقد صغير انه تكوني انت معنا. يا حبيبتي انا مالي علاقة بهيك مواضيع، اساسا انا مالي مضطرة اروح اشوف حدا ما بعرفه، والاحسن لك كمان انت لا تروحي ولا تشوفي. لك شلون ما اروح وما اشوفه؟ لك شلون ما اروح وما اشوفه؟ ما بقدر ما بقدر. لك انا حاببته كثير للشب، الشب كثير ظريف وحليوه واكابر وابن عيله، بعدين الحنيه عم تنط نط من عيونه. ان شاء الله الله يوفقك وافقي، الله يخليك. عم اقول لك ما بقدر ما بقدر ما بقدر. يا ميديا الغدا جاهز، قومي جاهز جاهز. لولو انت ما عندك شيء المساء، انا بعرف ما عندك شيء المساء، مشان الله روحي معي، الله يوفقك، لك الله يخليك، الله يوفقك، الله يخليك. بس بس عتقية للبيجامه، ما بدي اروح. الله يوفقك، الله يخليك، لك اعتبريه عمل خير، الله يخليك. اين عمل خير هاد؟ اين عمل خير؟ رح شقها للبيجامه اتركيها. قال عمل خير، قال بدها اياني روح مع شب ما لا شايفته بحياتها غير هيك مرة من بعيد لبعيد، قال معجب فيه وبتسميه عمل بطيخ، عمل خير هزار. لك لولو الشب كتير ظريف، لك الشب كتير ظريف ومحترم وابن عيلة، اساسا لو ما كان ابن عيلة كان استفرد فيني، ما كان قال لي انه جيبك معي. اي مالك يومين بتعرفيه لهذا الشب، يعني ما حلك تتعرفي على اخلاقه اذا كان بالفعل محترم ولا اذا كان بلا اخلاق وبلا ذوق. بعدين تعي لقول لك هذا منين بيعرفني؟ ليش انا ما قلت لك؟ لك هو هون ساكن بالحاره، بيعرفكم كلياتكم وحده وحده. قل لك سؤال عنكم بالضبط، بالذات انت تحديدا عجبتي. ايه هاتي لنشوف. إيه؟ قال لي انه نور قال ثقيلة كثير، يعني مو ثقيلة كثير بس انه بتضلها مشنقله خطيبه ودابقته ومثل العديم وقع بسلة التين. وقال عن سميحة، هو قال انا ما دخلني، انه هي بتضلها عم تنطوط من شب لشب. وحكى عن هي شو اسمها لبنه اللي جاية من الضيعة، قال انه هي vulgaire ودبج حكيها ما بتعرف تحكي وهيك مشرشحه شوي. وقال عن هي الهبلة اللي قاعدة انه مفكرة حالها قال شي نجمه وقابضه حالها ومناخيرها بتضلها شائلتهم، وهي امها ما بتعرفها اذا شافتها. نعم نعم نعم، شو تفضلتي حضرتك؟ أنا حضرتي تفضلتي، أنا ما حكيت شيء، مو لولو؟ لولو لولو. ومين هذا حسام التافه اللي جاب سيرتي؟ وأنتي كيف تسمحي له؟ لك دبقتني دبقتني مثل الحرتيلة، رح موت منها أنا، رح جن. يا الله خلص ميدو، هيك دائما بتزعليني. داخلي ما عاد بدي آكل، صدت قابليتي. لولو يا لولو لولو لولو. نعم نعم نعم. ليكي ما تنسي موضوع اللي حكينا فيه انا وانتي، ليكي ليكي ما تحكي. ايه بيناتنا قال، يعني ما حدا سمع. لك حاجة بقى حلي عني، قلت لك ما بدي اروح ما بدي اروح ما بدي اروح. لك شو بدك عم تحكي؟ اصلا رفقاتي كلهم هيك لولو، ولا وحده فيهم بتطيقني، كلهم بيغاروا مني، ما بتطيقوني، وبالذات هي بالذات هي من الازرق ما بتطيقني من وقت اللي اجى. يا هزار حبيبتي تعي تغدي، يا هزار هزار تعي تغدي، هزار هزار تعي. اسكتي حرام، حاجة بقى من شان الله، لسه بتقلي حرام، نحن اللي حرام. شو الحكي؟ عدي حبيبتي عدي، ان شاء الله صحة. لا ما بدي اتغدى، ما بدي اتغدى، تغدوا انتم، تهنوا ان شاء الله صحتين وهنا، وبالذات انت ان شاء الله صحتين وهنا. اي مثلي مثلي كمان لسه. يا احسن. لك هزار، لك انا بكرهكم بكرهكم بكرهكم. نحن كمان نفس الشعور. حرام عن جد هالبنت ما بتنطق، لئيمة ولتاتة وغليظة. شو هذا؟ معقول عم يعمل هيك مشان يخليني غار؟ فيني افهم انت ليش عم تلحقني؟ انا؟ لا انا. ليك اذا ما بتمشي بطريقك لامي عليك اهل الحارة كلهم. طولي بالك انسه ليلى، انا قصدي شريف، انا بحبك، بحبك. وانا بكرهك، وانا بكرهك يا حقير يا خاين يا غشاش، بتحبها لك عاملني طعم شطوطه لرفيقتي، لك اعمل شو لك بعدي هيك، بعدي العمى. هزار طولي بالك، لك شبك شو صار لك؟ هزورة حبيبي، لك شو في؟ لك هذا حسام، حسام اللي حكيت لك عنه على اساس بحبني، طلع بميت وش العرباية. لك انت ما عندك ضمير، ما عندك قلب. لا تردي علي انسه ليلى، هي وحده كذابه مجنونة. انا بحبك ومجمع لك كل صورك، هي فرشايه اسنانك ها بالعلامة اللي كبيتيها من شهرين، وهي العلكه اللي ضيفتك اياها سميحة وقلتي وقتها عنها حدي قبل ما تطلعي بالتاكسي، وهي ها محرمتك اللي كبيتيها من اسبوع. لك شو هاد؟ لك انت شو عم تعمل؟ انت مجنون؟ قد ايه لك عم تلحقني؟ ليك بتمشي احسن ما نادي لك الشرطة. ها انا مجنون مزبوط، مجنون فيكي، مجنون على قد ما بحبك. بالعلامة بعثت لك اكثر من 100 message وحاولت اتعرف عليكي عن طريق سيزار. مين سيزار؟ لك انا اسمي هزار يا حقير، اسمي هزار، حتى اسمي نسيانه. ليك ولا بتمشي من هون احسن، بتعرف شو رح ساوي؟ ها مشي لك، شو عم تستنى؟ خلص ما تضايقي حالك، رح امشي، بس انا حابعت لك كل يوم باقة ورد نفس باقة اللي بعت لك اياها من هلا لاخر عمري، لحتى تتمك تتذكريني غصبا عنك. انا اسف سيزار، هزار، بجوز كون حقير، بجوز شو ما بدك، بس بحبك. من شان الله روقي، لك انا والله ما دخلني. هزار، هزار هدي خلص. لك انت تركتي كل الدنيا وما حبيتي الا الشاب الوحيد اللي حبيته بحياتي. لك انت شو، انت شو، انا شو عملت لك؟ شو عملت لك؟ انا شو خصني؟ لك شو دخلني فيه اذا هو واشش؟ هزار حبيبتي مشان الله روقي، لك والله ما خصني. لك خلص نحن بالشارع، اطلع لعندك على البيت نقعد نشرب فنجان قهوة. لك اتركيني، اتركيني.